بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا على ما من علينا من نعمة الإسلام وشرفنا بالقرآن وجعلنا من أمة محمد بن عبد الله الأنام، وأصلي وأسلم على رسوله الأمين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، رئيس هذا الحفل صاحب الفضيلة الدكتور علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه، أساتذة هذه الدار وفارس هذا الحفل الأستاذ نظير الندوي حفظهم الله ورعاهم، طلابي النجباء وعشاق اللغة العربية، إنني لفرح فخور في هذه الساعة المباركة بحضور عشاق اللغة العربية في هذه القاعة المباركة. فهذا الحضور الحاشد إن دل على شيء فيدل على حبكم للغة العربية وحبكم على العلم والتعلم وحبكم وطاعتكم لأساتذتكم. أيها الإخوة، دار العلوم التابعة لندوة العلماء أنجبت أدباء اللغة العربية. هؤلاء الذين كان العرب ينتظرون كتاباتهم وخطبهم ودروسهم، فإن ندوة العلماء هي أول مؤسسة دينية وتعليمية وثقافية وحضارية التي جعلت اللغة العربية في بلاد العجم كلغة حية. وإنني أذكر تلك الأيام لما كنت في المملكة العربية السعودية، فكان أدباء اللغة العربية ومفكرو العالم الإسلامي قالوا لي بكل صراحة إننا ننتظر كتابات أبناء ندوة العلماء ونتشوق إليها، حتى قال دكتور عوض القرني مرة بنفسي، قال: يا شيخ، ما من كتاب من كتب الشيخ أبي الحسن الندوي إلا قرأتها حرفا حرفا. وها هو دكتور سعيد بن مسفر القحطاني، قابلته في إحدى المحاضرات، بل هو جاء إلينا لإلقاء المحاضرة، فقلت له: يا شيخ، عندي محاضرات الشيخ أبي الحسن الندوي الصوتية باللغة العربية. فقال لي مباشرة: أين هي؟ إنها كنز من الكنوز، والله إني أبحثها. وهناك قصص كثيرة. أحد أصدقائي شيخ صلاح بن ربيع العطوي، وهو كان رئيس هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في تبوك، قال: يا شيخ، مرة كنت في الطائف ووجدت كتابا ممزقا، فلما رأيته فإلا هو كتاب الشيخ أبي الحسن الندوي، فبدأت أتقلب صفحات هذا الكتاب وأعجبت، فما تركت هذا الكتاب إلا ختمته في ليلة واحدة. أيها الشباب،
إنني عرضت أمامكم بعض القصص الواقعية، وإلا ما كتبها المؤلفون والأدباء والنجباء عن ندوة العلماء فهي تحتاج محاضرات طويلة ودروس كثيرة في ذكر تاريخ إنجازات أبناء ندوة العلماء. ندوة العلماء أول مؤسسة التي أسست المكتبة العلمية باللغة العربية. ندوة العلماء أنشأت بيئة التحدث والتكلم والكتابة باللغة العربية، هذه أول مؤسسة في الهند، وبهذه الطريقة كونت النادي العربي أيها الإخوة. وأنتم في أول برنامج للنادي العربي للثقافة للجنة الثقافية، وهذه محاضرة فضيلة الشيخ الدكتور نظير ستستمعون إليه وتشتاقون أن تستمعوا إلى هذه المحاضرة، ثم كلمة صاحب الفضيلة دكتور علاء الدين. ولكن قبل بدء هذه المحاضرة أبشركم ببشارات طيبة، أن ليست من أهدافنا فقط إقامة بعض المحاضرات والدروس فحسب، بل بأننا سنقيم برنامج متنوعة ومتشوقة بإذن الله عز وجل للطلاب، ومفيدة، وفيها التربية والصلاح والفلاح وتنمية مهاراتكم واستكشاف مواهبكم بإذن الله عز وجل من خلال الرحلات الثقافية والأدبية والعلمية والدينية. وكذلك سنقيم بعض البرنامج الجديدة التي ما أقيمت إلى الآن عن طريق النادي العربي بإذن الله عز وجل، فانتظروا وترقبوا، ستجدون ما فيه متعة وفائدة بإذن الله عز وجل. فإخوانكم في اللجنة الثقافية مع أعضاء اللجان الأخرى مستعدون للعطاء، ولكن مشروط بالجد والجهد والاجتهاد من قبلكم أيها الطلاب. فنأمل منكم جميعا أن نتعاون في إنجاح هذه البرنامج، ونشارك في هذه البرنامج، فسترون بإذن الله عز وجل فوائد جمة، وتجدون أثر في حياتكم بإذن الله عز وجل. نحاول استقطاب بعض الفضلاء من دول أخرى عن طريق مواقع التواصل بإذن الله عز وجل. أنا أكتفي على هذا القدر، وإنني مرة أخرى أشكر أساتذة هذه الدار الذين شرفونا في برنامجنا المتواضع، وأشكر طلابي الأعزاء والأحباء الذين حضروا بهذا العدد الهاشد وبهذا الحضور الكبير. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.